السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صباح الفل، صباح السعادة، وصباحنا كالعادة سكر بزيادة. هتقول لي بتضحك ليه؟ علشان عدت الفيديو 3 مرات. عاوز اصبح على اخويا حبيبي اخويا شاكر العبيدي، يا رب اكون قلت الاسم صح. صباح الفل عليك يا عم الحاج، الراجل ده قديم معانا من اخواتنا المتابعين القدام، فطبعا قلت اصبح عليه. حلقتنا يا جدعان النهارده مع الزغاليل، ونصلي على النبي كده ونبدا كلامنا بالصلاه على النبي. النهارده اللي انا هعرضه لك في الغيه او مع طريحه الزغاليل اللي انا شغال معاها حاجه جديده من نوعها معايا في غيتي، واول مره انا اعملها واول مره اشوفها وما شفتش حد بيعملها قبل كده. ايه اللي انت بتعمله يا عم الحاج النهارده في الغيه مع طرايح الزغاليل او طريحه الزغاليل اللي معاك؟ وايه الجديد اللي انت عاوز تضيفه؟ دي تجربه جديده، دي تجربه جديده. وانا قلت لك دايما بحب الغاوي اللي في غيته دماغه شغاله، بحب الغاوي دايما اللي بيبدع في غيته. ابدع، قدم الجديد، ما تمشيش على منهج قالوا لنا زمان، ما تمشيش على منهج الغيه بتقول كده، ما تمشيش على منهج اصل الاصول بتقول كده. ده كلام احنا بنقنع نفسنا بيه لكن ما بنعملش بيه، والله ما بنعمل بيه. وهديك دليل على كده. تلاقي مثلا حد يقول لك ايه، اصول الزغلول بتقول 1 2 3، دي مدرسه. في مدرسه تقول لك اصول الزغلول بتقول 1 2 3، دي مدرسه. الغيه مدارس، الغيه مدارس. حتى في تقليب الحمام مدارس. كل مدرسه مقتنعه بتقليب في دماغها. في النش كل مدرسه مقتنعه بالنش بتاعها. انا اهم حاجه عندي المضمون في الاخر. في ناس بتعمل الزغاليل بتاعتها وبتدشر زغاليلها وتسيب الزغلول يصم على الظهر. في ناس بتخلي الزغلول يجري ويكسر الدنيا وبعد كده تشببه وتقفله. في ناس بتصم بالزغلول بتاعها على ظهرها، وفي ناس بتقفل الزغلول وقت الصمه. دي مدرسه ودي مدرسه. في مدرسه بتدشر الزغلول، في مدرسه لا. في مدرسه بتطلع الزغلول ناشف، في مدرسه بتطلع الزغلول بطش. في مدرسه بتفتح الزغلول اول يوم تحت الشبكه وبعد كده تفتح له الشبكه زي ما انا كنت موريكم في الفيديو اللي فات. وفي مدرسه تانية بتسيب الزغلول على بيات. ما هي دي مدارس، كل دي مدارس في الغيه، وكل دي اراء. ما نقولش ده صح وده غلط، انا يهمني في الاخر المضمون. ايه اللي انت عاوز تقدمه لنا يا تربو النهارده في مدرستك؟ انا عاوز اقول لك انا بعمل حاجه اسمها سريع سريع تغنينا عن الدشار في الزغلول. ايه هو السريع سريع؟ انا النهارده بعمل 50 60 زغلول وما عنديش حمام خالص في الغيه. عاوز السنه اللي جايه ابيت عندي تكره. النهارده لما انا اعمل 50 زغلول، وانتوا كلكم عارفين الكلام ده، انتوا كلكم عارفين الكلام ده، اتفرجوا عليا. لما اكون عامل 50 زغلول او 60 زغلول ولممهم من سوق ومن غاوي ومن هنا ومن هنا ومن هنا ولممهم، اول خطر بيقابلني هنا الامراض. اول خطر بيقابلني الامراض. ادي كده اول حرب هحاربها خلاص عشان انا لامم زغاليل. تاني حاجه وهحاربها اللي انا ما اعرفش الحمام اللي انا جايبه ده سكته عامله ازاي. دي حرب تانية مع الزغاليل. حرب تانية. ما انا ما اعرفش، في حمام عارف سكته وفي زغاليل ما اعرفش سكتها. الحرب رقم 3 ودي عند اي غاوي لازم يحاربها، النتشي اللي هتطلع في الزغاليل. ادي كده 3 حاجات في الزغاليل انا هحاربهم عشان اطلع دكوره في الاخر، دكوره جامده. فمعنى ان انا اخش الحرب دي ب 50 زغلول، فلو انا طلعت ب 15 دكر او 15 جندي ابقى انا بطل. على اللي انا حكيتهولك ده وانا داخل ب 50 زغلول علشان احارب كل ده، لو انا طلعت ب 15 جندي 15 دكر ابقى انا بطل. انا كغاوي حمام، كغاوي حمام ابقى بطل. ليه؟ ده اللي بيطلع 50 زغلول من فرخه لما بيطلع 20 دكر منهم بيقول انا بطل. مش حال انا 50 زغلول ملمومين بقى. طب انا لما اجي السنه الجايه معايا 15 دكر مش كفايه، انا عاوز ابيت السنه الجايه 30 40 دكر من زغاليلي. ازاي يا عم التربو؟ ما هو ده اللي انا جايلك بيه النهارده في المدرسه الجديده، في الفكر اللي جالي وانا قاعد على الدكه اللي جوه دي. قاعد عمال افكر دماغي شغاله عاوز اعمل ديكور، هعملها ازاي؟ ومش عاوز دشار، عاوز زغلول ابن الغيه.
الطريحه رقم واحد اللي هي بدات تطلع تقعد على الظهر وتنزل وتتدشر يوم زغلول يكسر دوره والكلام ده. الطريحه دي كانوا 30 زغلول اللي هم كانوا في الاول خالص. واحد حبيبي وصاحبي خالي يعني خد له 5 6 زغاليل منهم، ومات منهم 2، وقع منهم 3 في الشارع، خدت منهم 8 طواير شلتهم، اتفضل منهم 14 زغلول. ادي من اول 25 زغلول او 30 زغلول استفتاح 14 زغلول. طيب ال 14 زغلول دول بنسبة 90% فيهم نتايتين والباقي كلهم دكورة. والنتايتين دول انا سايبهم يجروا عشان عاوزهم. طب النتايات التانية يا ابو حازم انت مشيتها ليه؟ مش محتاجها عشان مش هفرخها. لكن الزغلول اللي انا شايفه نتايه وانا هحتاجه عشان افرخه، الدكوره بتاعتهم عندي زي سكروته هنا عندي او عادات، هسيب النتايات دي تجري مع الزغاليل. لكن اي نتايه تانية هشيلها، هنزلها وتمشي تتباع. واعمل ايه بقى؟ عندي في الطريحه رقم 2 اللي انا فتحتها بتقف على الظهر دلوقتي بتتدشر بقى لها بتاع 3 4 ايام، فيهم زغاليل فكه واحده وفكه 2، فكه واحده وفكه 2 والكره دول انا واخدهم حطيتهم في رقم 1 يقعدوا يتدشروا معاهم في فتره التشويط. اصبح كده ال 14 لو انا خدت 5 6 من التانيين بقوا 20، ال 20 دول فيهم نتايتين 3 نتايات. اصبح كده الطريحه رقم 1 على الاقل فيها 17 ذكر على الاقل. طب ابو حازم انت حطيت ليه؟ ما هم دول حافظوا بعض لسه ما حفظوش بعض ولا لسه يعرفوا حاجه عن بعض. هو كل ده لما بيعملوا ايه؟ بيطلعوا على الظهر ينزلوا يقعدوا على السطح يكسروا دوره، يوم واحد يشوط كده واحد يشوط كده، لسه ما لموش في بعض ولسه ما حفظوش بعض. ففي الوقت ده اي انتهى تظهر قدام مني ملهاش لازمه في الزغاليل هشيلها. والطريحه رقم 2 اللي هي طلعت على الظهر اي زغلول فيهم فك ريشه شايل نفسه كويس شايفه ذكر هحطه في الطريحه رقم 1. يبقى دي كده هتبقى تكون. ده الفكر الجديد اللي انا بكلمك عليه. طب والطريحه رقم 2 يا ابو حازم ما هي خست، ما انت خدت منهم دكوره حطيتهم في الطريحه رقم 1 وخدت منهم نتشي شلتها. الطريحه رقم 3 فيها زغاليل شد حيلها شويه يا دوب تقدر تطلع على الظهر وتنزل. اخد الزغاليل دي احطها في الطريحه رقم 2 يطلعوا معاهم وينزلوا، يطلعوا معاهم وينزلوا والنتشي تتشال منهم. فهمت المقصود بتاع كلامي ايه؟ فده اللي انا هشتغل بيه النهارده. عندما ما الزغاليل دي لمت بعض ارجع اقولها لك اهي عشان ما نرجعش بقى نقول لك ايه احنا بنخترع في الغيه بس ما بنخرجش عن بعض الاساسيات. عندما ما الزغاليل لمت بعض ما اقدرش احط عليهم زغلول. عندما ما لموا بعض ما اقدرش احط عليهم زغلول. خلاص هم كده حفظوا بعض 20 17 18 حفظوا بعض ما اقدرش احط عليهم زغلول. اقدر اشيل منهم اقدر اشيل لكن احط لا. خلاص يا رجاله. فدلوقتي اللي احنا هنعمله تعالوا كده معايا علشان الفيديو ايه هيشتغل ايه على طول مش هوقفه. دي سكروتايه تمام، دي زغلوله طالعه انتايه في المجموعه رقم 1 طالعه انتايه دي باينه قوي. خلاص دي انا محتاجه افرخها عشان انا عندي سكروتات، دي انا محتاجه افرخها فسايبها مع الزغاليل تجري وبعد كده اخدها عندي مع الطواير جوه. خلاص نروح بقى لمين؟ الاثنين الكركات دول مثلا اهم، واحد اهو ده فكك 2 ده فكك 2 واخوه فكك 1 اهو ناشفين بيطلعوا يكسروا دره ويشوطوا وبتاع في الطريحه رقم 2 يبقى استفاد بيهم واحطهم في الطريحه رقم 1 اللي هم شايلين نفسهم. زغلوله زي دي اهي مثلا اهي بص اهي زغلوله زي دي تعالى دي احتمال كبير تطلع بنوته، دي احتمال كبير تطلع نتايه. انا سايبها في وسط الزغاليل ليه؟ عشان عايزها هفرخها، عاوزها هفرخها. هي من سكه واحد حبيبي هجربها كويسه هفرخها بسيبها مع الزغاليل. ده اخوها يطلع ذكر يعمل ذكر ان شاء الله. خلاص يا رجاله. فده المضمون بتاع الفيديو بتاعنا النهارده. دلوقتي انا هفتح لكم رقم 1. طب الطريحه رقم 1 وصلت معاك فين يا ابو حازم؟ هي دلوقتي في مرحله تشويط. ايه هو التشويط ده؟ وايه لازمه التشويط للزغلول؟ وايه اللي بيستفادوا الزغلول من التشويط؟
الزغلول في التشويط بيتنصح، بيتفطم، بيحفظ، بيتنبه، بيعرف الدنيا فيها ايه، عايشه ازاي. زي ابنك بالظبط، وارجع اقول الكلام واكرره تاني، زي ابنك بالظبط. لما بتاخده في ايدك كده وتروح تحفظه السوبر ماركت ده والفرن ده والبقال ده، فمر على مر ابنك بتقول له خد روح اشتري لي حاجه، بيروح يشتريها. فالزغلول في التشويط بيطلع يحفظ ويجي. يبتديها بايه؟ بنقلة من الظهر للظهر، ينقل من الظهر بتاع الغية للظهر التاني، يبدأ ينقل. تاني يوم ينقل، تالت يوم يوم جاي كسر دورة. ايه كسرة الدورة دي؟ اللي هي يقوم من على الغية يلف نص لفة صغيرة ويجي يقف على الغية تاني في ساعتها، كده اسمها كسرة دورة. يبدأ في كسرة الدورة دي يومين تلاتة. بعد كسرة الدورة يبدأ بقى اللي هو يروح يشوط. التشويط يقوم من على الغية يمشي اتجاه كده عمودي ويلف ويجي يحط ويمشي يشوط كده ويجي يشوط كده. هنا الزغلول بيتنصح. انت بقى ليك نظرة هنا في التشويط ده تعرف مين فيهم ناصح ومين خايب. ازاي؟ هوريهولك عملي. بالبق ما بعرفش، لان انا فاهم بس مش حافظ. فهوريهولك عملي، هقول لك بص ده كده بيشوط، بص ده كده بيشوط، بص ده كده تشويط، بص ده تشويط، ده كده اسمه تشويط. كل ده انا هوريهولك عملي. لو في حد كسر دوره هقول لك ده كده كسر دوره. في الفتره دي كلها انا ما بقولش للزغلول هش، يقوم براحته ينزل براحته. طب لو انا عاوزهم يشوطوا اكتر، بدل ما انا بسيبهم ساعه على الظهر وبعد كده بقفلهم، بسيبهم نص ساعه على الظهر وبعد كده بقفلهم. تنزل تكلف 10 دقايق ربع ساعه تشيل الكلفه من عندهم. خلاص، تعالوا دلوقتي نفتحوهم ونشوفوا دلوقتي بقى هيعملوا معانا ايه. يلا بينا. هنتوكلوا على الله ونفتحوا الزغاليل ونقعدوا بره نتفرجوا عليهم، ملناش دعوه بيهم. احنا كمجرد اللي احنا بنخدمهم ونظرتنا عليهم بس. وده مثلا انا ماشي بيه طول عمري. الزغاليل عايزه غفير. خلاص، هنفتحوهم ونقول يا مسهل ونشوف هيعملوا معانا ايه. بسم الله الرحمن الرحيم. يلا بينا بقى نتفرجوا احنا بقى كده عليهم. نشوف بس الستاند كده. هم اول حاجه انا عارف هينزلوا على التحديق يا جماعه، هم هينزلوا على التحديق. هنقعد تحت كده عشان الشمس. بصوا اهو، ده قام زغلول كده اهو، قام شوط وبيحط اهو. الكرك قام، اللي انا بقول لك ايه، ده من الطريحه رقم واحد. الكرك ده يا جماعه، الكرك ده من الطريحه رقم واحد، تمام؟ رقم اتنين قصدي. انا لسه كده ضمه معاهم اهو اهو. بصوا الباقي كله نزل فين؟ على التحديق. هيقوموا دلوقتي وهيبداوا في التشويط وهتتفرج عليهم. هقول لك كده ده بيشوط، ده بيعمل كده، ده بيعمل كده، وتابع معايا. تابع معايا. بصوا هما نزلوا على التحديق عشان احدد لهم بذور وبتاع والدنيا تمام معاهم تحت، يعني نظبط لهم الدنيا ولا تحت. بص هما نازلين على التحديق. واحد تاني عاوز ينزل ورا على الارض. خد بالك الزغاليل دي كده قاعده مطمنه، وده المطلوب، ده المطلوب. الزغاليل ما تطلعش مرهبنه من الباب بتاعها وخايفه ويقف على الظهر كده على طراطيف صوابعه لا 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 لا. زغلولك يبقى واقف على الظهر ومطمن. بص بقى، علشان زي ما انا قلت لكم احنا بنعلموهم اللي هم يكلفوا في البيبان. بنعمل ايه؟ بعد ما طلعوا نقفل الباب بتاعنا اهو اهو. نفضوا البيبان كلها كده. بصوا هم داخلين على التحديق ازاي، زي ما انت كده. كده احنا قفلنا البيبان كلها رجاله. وطقاتي قام اهو. حط يلا. بص حط هبد ازاي، بص هبد ازاي. ودي وطقاتي التاني اهو. هم هيقعدوا في الارض يا جدعان، هياخدوا الكام حبايه اللي واقعين في الارض دول
يحدقوا شويه وبعد كده هتلاقيهم كلهم على الظهر فوق ويبداوا في مرحله التشويط. على فكره في زغاليل دلوقتي نزلت على السطح، في زغاليل نزلت على السطح. تعالى كده معايا برضو علشان تشوف ايه. انا حفظتهم خلاص، انا حفظتهم. بص بص مسود اهو، وادي مسود تاني هناك اهو. تمام. هيعملوا ايه بقى؟ هيعملوا ايه دلوقتي؟ هم هينزلوا كلهم على الارض هنا، يفضلوا يتمشوا كده يتمشوا كده يتمشوا كده، ويقفوا ايه على السطح من ورا. وبعد كده هم طايرين كلهم كاسرين دوره وجايين على فين؟ على الغابه. ويقعدوا شويه وبعد كده ينزلوا كلهم في الارضيه. اقوم انا حابسهم سايبهم، لا بقول للزغلول هش ولا نش. خلاص يا رجاله، هم بس يحدقوا كده في الارض وهتلاقيهم كلهم فرقوا على الظهر. كلهم دلوقتي هيطلعوا يفرقوا من على الظهر دلوقتي. هو الحجس هو بدأ عمال يهوي ولسه صاحيين من النوم، معلش لسه ما غسلوش وشهم يعني. يا مسهل. يلا حبيبي انت اهو. بص فوزيه، فوزيه فوزيه، بص انا عامل لها ايه؟ عامل لها مسطره. يا مسهل. يلا يا رجاله. هينزل اهو ما شاء الله، لا حول ولا قوه الا بالله. هنخلص الفيديو ده يا جدعان واعمل لكم فيديو بالطريقه الثانيه. مسود كان بيشوت اهو. هخلص الفيديو ده ان شاء الله وهنزل لكم فيديو على القناه الثانيه بتاعت ابو حازم بتاع حمام، هيكون على الطريقه الثانيه، وهوريكم برضو هنفتحوهم هيطلعوا على الظهر والكلام ده، وهوريكم هاخد زغاليل ايه من الطريحه رقم 3 واحطها في الطريحه رقم 2. بالنسبه للطواير ان انا شلتهم، في 10 طواير اتباعوا من الزغاليل، وفي طواير تانية انا شايلهم بره. حوالي زغاليل، كلهم زغاليل كلهم زغاليل، يعني في كركات، في عداد، في حلاسه، شربنادق. فان شاء الله باذن الله ان شاء الله باذن الله، علشان لما انا قلت يا جدعان انا هاخد 2 واعمل لهم ان شاء الله مسابقه واعمل لهم جايزه، في ناس كتير كتبت قالوا لنا يا تربو احنا عاوزين حمام. عامه انا هطرح عليكم الاثنين، هي القناه ان شاء الله تخش مراجعه ممكن بكره ممكن بعده ان شاء الله باذن الله. انا هطرح عليكم الاثنين، اللي هيكسب هخيره. عندك زغاليل، عاوز زغاليل خد زغاليل، عاوز ال1000 جنيه اللي انت عايزه وقت اللي انت عايزه. خلاص يا رجاله، فانا هقفل الفيديو على كده خلاص. انا هسيبهم بالظبط كده نص ساعه مع بعضيهم، وهقوم جاي كالفهم وقافلهم، وهقوم جاي فاتح الطريحه رقم 2. اشوفكم على خير اخواتي وحبايبي. طبعا انتوا عاوزين تشوفوا التشويط والكلام ده صح، وانا عاوز الحق اقفل الفيديو. اقول لكم على حاجه، تعالوا انا عاوز الحق اقفل الفيديو عشان اجهز للفيديو التاني، عشان انا مطبق والله العظيم، والله انا مطبق. تعالوا انا عارف انتوا عاوزين تلحقوا التشويط وتشوفوا التشويط والكلام ده. هنشيل بس التحاليق، شيلنا كده التحاليق اهو. يلا بينا. اتفرج كده عليهم بقى يا ريس. تعالى كده نطلع لك بره هفرجك عليهم. انا هفرجك عليهم. بص هذا اهو. لا ده الاسترولي، ده الاسترولي اللي هو ابو سحر ده. اتنين مساويد اهم برضه بيشوطوا اهو. اللي بيحط الابيض فين بقى؟ الابيض ما حطش ولا ابيض. هو مساوي التاني جاي اهو. بص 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 بس جاي من الغوطه ابن الذين ازاي؟ بس جاي من الغوطه. الابيض حط قام تاني. انا مش هعوزهم بقى ينزلوا عشان انا عارف يا جدعان هم هينزلوا على التحديق. والله طول ما انا حطيت الخلطه دي
طول ما انا حاطط الخلطه دي في التحديق انسى اللي الزغاليل تطلع فوق. بص نزلوا تاني. بص فاكهه، انت حاطط لهم فاكهه، البذور والبلكم والفارس دي للزغاليل فاكهه. بص نزلوا لموها تاني اهو. اهو يا رجاله. يلا يا حبيبي فوق يا حبيبي. يلا يلا هحط لكم والله بس لما تنزلوا. يلا يلا لما تنزلوا هحط لكم. يا جدعان ده الكرك ده اللي بقول لكم لسه فاتحه النهارده مع الطريحه رقم 1. ده كان في الطريحه رقم 2 بقى 4 ايام على الظهر. تمام. هوريكم اخوه اهو. وادي اخوه الكرك التاني اهو. وادي الرجاله بتاعتنا اهي. الطريحه طبعا رقم 2. يا رجاله دي الطريحه رقم 2. دي الطريحه عشان اخواتنا اللي مش عارفين الطريحه رقم 2 اهي. اتفرج عليها ولا بص قرد يا جدعان، قرد. طبعا يا جدعان الطريحه رقم 2 كلها ايه كده دلوقتي بتصاصي. كلها كده بتصاصي. اهي الطريحه ما شاء الله كويسه. ما شاء الله كويسه. وهوريك برده جزء من الطريحه رقم 3. حاجه كده ايه من ريحه الطريحه رقم 3 كده. بسم الله ما شاء الله. حاجه كده من ريحه ايه؟ الطريحه رقم 3. ايه ده؟ راح فين ده؟ ايه ده؟ وانت قافل عينك ليه؟ استنى كده اشوف الزغلول ده قافل عينه ليه يا جدعان. خش. هو راح فين؟ بصوا الزغلول راح فين؟ عند النكاس كرطايه. استنى عشان ما يطلعش يا جدعان. ولا ده هنا. بصوا نط منين؟ من فوق اهو. ده ابن الطريحه رقم 2 برضه. هما كام اخ كده. بصوا الحارس عمال يشوط ويجي يحط كده اهي. بصوا الحارس الدوداري ده ما شاء الله ما شاء الله اهو. الطريحه رقم 2 ده مش عارف يعني مدمعه هظبطها له دلوقتي. اصبروا بس هظبط له كل حاجه. دول كده الطريحه رقم 2 يا جدعان اهو. دي الطريحه كلها كده رقم 2. تمام. هنشوف هناخده منها ايه ونشيله منها ايه. ولا قطقات ايه؟ قطقات ايه؟ ده كان في الطريحه رقم 2 لسه جاي الطريحه رقم 1. ده خد يا نهار ابيض. اهو ده من الطريحه رقم 2 لسه جاي الطريحه رقم 1. ده لسه جاي مستجد. لسه داخل في الدفعه مستجد اهو. يلا صباحكم عسل، صباحكم هنا، صباحكم حلو طول السنه. السلام عليكم.